उसके बाद हम दावत देते हैं शोबे उला फर्ए अव्वल के तीसरे मुसाहिम हमजा नवावासी मुताल्लिम अरबी हफ्तुम को कि वो आए और बरिवायत खल्लाद अन हमजा तरतीलन तिलावत कलाम पाक पेश फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا يظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل من عند الله فما ما أصابك من حسنة فمن الله وما وأرسلنا للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن فإذا برزوا من عندك بيضاء طائفة منهم غير الذي تقول
صدق الله